السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل مشاهدينا في كل مكان، ويوم جديد وحلقة جديدة من برنامجكم روشتة. وفي روشتة احنا دايما بنقدم لكم كل المعلومات اللي بتفيد حضراتكم. الحقيقة كنا اتكلمنا في حلقات سابقة عن الشخير وعرفنا أسبابه وأعراضه، وعرفنا يعني مدى خطورة الشخير في يعني وقت متقدم لو شخص أهمل هذه المشكلة. النهاردة هنعرف مع بعض الطرق علاجه، يمكن دي أحدث طرق علاجه، مع ضيفنا اللي دايما بينورنا في الاستوديو دكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن وجراحات الشخير. لكن بعد الفاصل استنونا. ضيف حلقة اليوم في برنامج الروشتة أستاذ دكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري جراحة الأنف والأذن وجراحات الشخير جامعة القاهرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، مدير مركز جراحات الشخير ورائد جراحات الشخير بالليزر وبالكوبليشن، خبير واستشاري زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. ورجعنا لكم تاني وعن موضوع مهم جدا في حلقتنا النهارده، موضوع تشخيص الشخير وطرق علاجه، مع ضيفنا اللي منورنا دكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن وجراحات الشخير. برحب بحضرتك يا دكتور. اهلا وسهلا. اخبارك ايه؟ اهلا بيك. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. كنا يعني يمكن ناس كتير بتبقى مش عارفه الشخير بيتم تشخيصه ازاي. شوف حاجه، احنا يعني الحلقه اللي فاتت تقريبا في النص كده قلت جمله، قلت ان ممكن اي حد فينا يفتح بقه طبعا بعد ما يكون بيشخر وفي توقف نفس ويبص شكل حلقه ازاي. وجبت يمكن كان في صوره موضحه، كان في صوره موضحه الحلق الطبيعي شكله عامل ازاي، اللي هي شكلها عامل ازاي، وصور تاني جدا واضح فيها ان احنا مش هنعرف نشوف الحلق. هنبص نلاقي اللهاه، وهنبص نلاقي سقف الحلق، وهنبص نلاقي من الاخر كده ببساطه هنبص نلاقي الحلق مقفول. فانا عايز اقول ان اي شخص ممكن يفتح بقه في المرايه ويشوف حاجه زي كده، مع وجود صوت شخير قوي مع انقطاع نفس، يبقى احنا كده مبدئيا نقول ان احنا على الطريق، ونروح بقى لحد متخصص لجراحات الشخير. تمام. الحقيقه موضوع التشخيص ده موضوع في منتهى الاهميه، لان انا في رايي الشخصي الطب يساوي تشخيص. هو بدايه العلاج تشخيص صحيح. بالظبط كده، الطب يساوي تشخيص. الدكتور الشاطر هو اللي هيشخص. لو حضرتك بالتليفون قلتي لي انا تشخيصي كذا، علاجي ايه هقول لك. وهدي لحضرتك مثل بسيط جدا. لو حد عنده سكر ينفع يجي لي يقول لي والله يا دكتور انا عندي سكر، طيب علاجه ايه؟ التحليلات فين التحاليل فين التحليل؟ هو بالظبط عندنا الشخير كده، الشخير اللي بنشخصه ونعرف ايه سبب السده واماكنها فين، لان مشكله الشخير في التشخيص. لكن انا وانس ان انا عرفت الشخير خلاص، التشخيص خلاص. ممكن يكون عده اسباب مؤديه لمرض الشخير. ده اكيد. احنا عندنا في الشخير 3 ليفلز بيبقى موجود فيهم السده اللي موجوده، اللي احنا بنحلها وبنفتحها عشان الهواء يخش. وانا الشخير انا بعمل ايه؟ انا بخلي مجرى التنفس يرجع زي ما كان. لو العيان ببساطه، لو العيان عرف يقفل بقه وياخد نفسه من مناخيره قبل ما يجيلي ومن غير ما يجيلي وباي طريقه، هو اتعالج كده خلاص، ما فيش مشكله. هو اتعالج. انا مهمتي ان انا اخليه يقفل بقه بعد العمليه وياخد نفسه من مناخيره، واخلي مناخيره مفتوحه بحيث يقفل بقه وياخد نفسه من مناخيره. هي دي اصعب ما في الشخير. نمره 1. طيب بشخصه ازاي؟ اول حاجه بشخصه ان هو قبل ما بيخش لي بنعمل حاجه زي ما انا قلت قبل كده، كارت الشخير. كارت الشخير ده بنقيس فيه اكسجين، طول، وزن، سن، رقبه، حاجات كتير جدا بنعملها في الشخير، بيتاخدها المساعد بتاعي بياخدها لي قبل ما بيخش لي العيان. بيبقى عندي شبه داتا او شبه يعني بدايات معرفه عن الشخص ده شكله عامل ازاي. اول ما بيخش لي طبعا بسمع منه القصه بتاعته، واذا كان في توقف نفس ولا لا، ويهمني يكون حد موجود معاه، ويكون حد قريب منه وبينام معاه في نفس الاوضه عشان يديني شكل انطباع. تمام. كل الكلام ده لو قلت لي علاجه يقول لك ما اعرفش، لان احنا لسه ما حطيناش ايدينا على السبب الرئيسي. بالظبط كده. عشان كده كتير جدا من الاسئله اللي بتجيلنا على سواء كان على الفيسبوك عندنا او على اليوتيوب او على اي حاجه، يا دكتور انا عندي شخير علاجه ايه؟ يعني انا هو ايه السبب؟
عشان كده اول مرحله من مراحل التشخيص هو الكشف العادي، بشوف مناخيره، بشوف زوره، بشوف ودانه، ده لازم. باخد انطباع مبدئي. لكن الاساس في تشخيص الشخير عندنا هو عمل منظار الياف ضوئيه من اول الانف لغايه الحنجره. ليه؟ عشان يشوف بقى، نعرف السبب، ايه المشكله. ببص بيه على مجرى التنفس وايه اللي مسدود فيه وبحدده. ممكن يبقى عنده مشاكل في الانف بس، غضاريف زي ما انا قلت متضخمه بسبب حاجه تانية، وما نجيش جنبها، ما جيش جنبها خالص ولا المسها. حاجز انفي، لحميات، زوائد لحميه، اورام، اي حاجه، حساسيه، كل الكلام ده. طيب يعني معلش عفوا يا دكتور، حضرتك بتقول اورام، يعني والعياذ بالله ممكن يكون في اورام عند الشخص في الجزء ده وهو مش حاسس؟ طبعا ما هو سدة النفس، سدة انف، هو عيني يقول لي انا نفسي مسدود، اخد ايه؟ اقول له خد بخاخه، ده مش علاج. بياخد البخاخه وما بيحصلش تحسن. اخد نقط، ممنوع، انا ما بكتبش نقط، شبه في حياتي ما كتبتش النقط. مضره؟ طبعا بتدخل في حاجه اسمها ادمان نقط. بعد كده ببتدي اشوف الحلق من اول سقف الحلق واللهاء وعضلات الحلق واللوز، مهمه جدا، عامل اساسي عندي في نجاح عمليه الشخير، ان اللوز شكلها عامل ازاي، وشيلها. هل الناس اللي بتكون جال حضرتك وهي اوريدي شايله اللوز ده بيأثر؟ ده سؤال مهم جدا جدا. طبعا بيأثر، مش بيأثر، لا بيأثر ان هو بيبقى شايل اللوز، لكن انا بضطر اعمل له جوه العمليه حاجه بنسميها موديفيكيشن ليا انا شخصيا، انا عامله، ان احنا بنعمل له كانه عنده لوز، وكاننا بنشيلها له، وكاننا بنوسع الحلق. حاجه يعني ايه، حاجه يعني طبيه دقيقه جدا، حاجه دقيقه جدا كده. واللسان، وجود اللسان وتضخمه، اللي تحت اللسان، المنطقه الثالثه تحت اللسان، في عندنا حاجه اسمها غدد لوز لسانيه، وفي عندنا غدد لمفاويه، وعندنا اورام في الحنجره. كل الكلام ده يعمل لنا شخير وخنقه، تقريبا 20-25 حاجه. السؤال، لو واحد بالتليفون قال لي انا عندي شخير، اقول له ايه؟ والله بشخر، عايز اتعالج، اقول له ايه؟ فين الاسباب؟ فين السبب؟ فين الحاجه؟ قول لي عندي كذا وانا اقول لك دي تتشال ودي تتشال، طالما انت عملت منظار وطالما اتشخصت. عشان كده عندنا التشخيص بالنسبه لموضوع الشخير في منتهى الاهميه. ونقطه مهمه جدا، خبراتنا الحقيقه، الناس اللي بتشتغل شخير يعني خبرات طويله، لان الموضوع بيبقى يعني، ولا واحد جالي من سنه ولا سنه ونص قال انا كنت عندك من سنه ونص ولا سنتين وكان عندي شخير وعايز اجي، قال له ما اعرفش انت النهارده شكلك عامل ازاي. طبعا، لان في خلال السنه سنتين دول بيحصل تغيرات كتيره جدا. تمام، بيحصل تغيرات في الشخص، وبيحصل تغيرات في الطب، بيتقدم بالظبط كده. عشان كده التقرير اللي بيطلع بالمنظار بتاع الشخير ده تقرير مفصل على كل اللي انا قلته، كل جزء اللي انا قلته، الى جانب بقى بيشرب سجاير ولا لا، وزنه قد ايه، اكسجينه قد ايه، كل الكلام ده بيبقى بنقول له تعليمات ما بعد. يعني لو عيان جاي لي بيشرب سجاير مثلا، انا بقول له مش من ضمن التعليمات مش هعمل لك عمليه الا لما هتبطل سجاير بعد العمليه. هتبطل؟ يقول لي لا مش هقدر. اقول له مش هعمل لك عمليه. طبعا، لانها مش هتجيب النتيجه المطلوبه اللي حضرتك عايزها. ايوه، هو ممكن يقول لي لا اعمله لي بالنسبه له تكون حاجه مرضيه. بالظبط كده. انا بالنسبه لي لا يرضيني الا 95 ل 100% نجاح للعمليه. يا سيدي انا مش هبطل، خلاص. يعني حضرتك بتطلب من الشخص يغير سلوكياته الخاطئه لسلوكيات صحيه عشان يقدر يعيش بشكل صحي. مظبوط 100%. لو وزنه زياده، اقول له لازم بعد العمليه هتنزل لي وزنك، ويعمل رياضه واكل صحي، يا اما تنزل وزنك باي طريقه ما، يا اما تروح تعمل لي تكميم او اي عمليه من العمليات بحيث وزنك يرجع، عشان انا عايز عمليتي تنجح. عشان حضرتك ما شاء الله تمتاز بالضمير، انه ممكن طبيب اخر وماله تعالى نعمل العمليه ومش مشكله بقى المريض يرجع له. ده 100% نجاح العمليه عندي اهم من اي شيء في الدنيا. خلصنا التشخيص وعرفنا السبب ايه بقى؟ زي ما يكون هيبقى العلاج. بمعنى يعني عيان جالي مثلا عنده عوجه في الحاجز الانفي، عنده لحميات، عنده مشاكل في الجيوب الانفيه، سواء لحميات جوه الجيوب، لازم وارد يكون عنده اكتر من حاجه. بالظبط، ده اكيد. هو احنا بنعتمد في العلاج بتاع الشخير على الليفلز اللي احنا بنشتغل بيها. قلنا الليفل بتاع الانف، الليفل بتاع الحلق، والليفل بتاع تحت الحلق. فاهم حاجه عندي، انا عارف اشتغل على 1 ليفل ولا الاثنين ولا الثلاثه. عاده 90% بيبقى 2 ليفلز، انف وحلق. طيب هل في علاج دوائي ولا كله علاج جراحي؟
خلينا نقول قولا واحدا، يعني فترات طويله جدا من الفتره السابقه، يعني عشرات السنين قبل كده، كان كتير جدا عشان عمليات الشخير الدكاتره اللي فيهم كانوا قليلين جدا، الى جانب الخبرات كانت قليله جدا، فكان العلاج الغير جراحي هو اللي كان زي ما بيقولوا ايه مسيطر وهو الغالب. يعني مثلا لو شفنا انواع العلاج الغير جراحي، زي مثلا معروض قدامنا هنشوف صور دلوقتي. الصوره الاولانيه في مخده مثلا، الصوره الاولانيه دي اللي هتتعرض دي مخده، كانوا يقول لك نحط مخده عشان تخلي العيان دماغه مش عارف مرفوعه شويه، مخده طبيه. أيوة. مخده طبيه تمنع الشخير. الصوره اللي بعديها ده طبعا السيباب، وكان كتير جدا من الناس لفترات يعني قريبه ولغايه دلوقتي بيركبوا السيباب نظرا لعدم معرفتهم ان الشخير النهارده بقى ليه علاج وعلاج جراحي. ده بيتركب في البيت يا دكتور؟ ده السيباب ده العيان بينام عليه يوميا مدى الحياه. ده حاجه قبل التنفس الصناعي. ده حاجه شبه التنفس الصناعي. تخيلي حضرتك المنظر ده، يعني تخيلي مثلا، هدي لحضرتك مثل، تخيلي عيان زي دون اتقال له انت مالكش علاج الا ان انت تركب ان انت تعمل بالمنظر ده كل يوم ينام كده. اليوم اللي مش هتنام هيتخنق. يعني لو سافر ولا اي حاجه لازم معاه جنبه. انت متخيله حضرتك شخص زي ده ينام جنب زوجته ازاي بالمنظر ده؟ وبعدين هو شخصيا لو في يوم نام غصب عنه هيحصل له مشاكل من غير الجهاز. من غير الجهاز بالظبط كده. ازاي؟ الى جانب بقى ان الجهاز ليه مشاكل كتير جدا على الحلق وعلى المعده وعلى الوش وعلى كل الكلام ده. دي حاجات بتتحط في الانف برضو وتتحط في الحلق برضو عشان تقلل موضوع الشخير. تمام. الصوره اللي بعد كده دي برضو حاجه برضو الناس بتحطها زي الصوره اللي فوق على الشمال دي، بيحطها في الانف، يعني بيقولوا عشان تفتح ايه الفتحه بتاعت الانف. ده برضو حاجه كده زي طقم اسنان بيتحط ليه؟ عشان يخلي يفتح البق لو لسان كبير، فيخلي فيه فتحه بق الهواء يخش من البق. كل الحاجات دي ناس كتير جدا جربتها، وانا ما بحبش اتكلم الحقيقه الا بخلي العيان هو اللي يقول. انت جربت الحاجات دي؟ في حاجه فادتك؟ يقول انا استخدمتها. دي كلها علاجات غير جراحيه. غير جراحيه. وبلاش نقول كلمه علاج لان هي كلها دي ترايلز، محاولات لان احنا نوصل ان الشخير يقل. لكن للاسف ولا واحد من اللي استخدموا الحاجات دي جاب معاه نتيجه وقال انا خلاص الموضوع خلص. وانا بقولها دلوقتي برضو على الهواء اهو، اللي ياخد حاجه زي كده ويلاقيها واستريح يكمل عليها ببساطه. انا يعني حاجه تبسطني ان يلاقي حاجه غير الجراحه. تمام كده. طيب السؤال الحقيقه اللي جه في بالي دلوقتي، هل عمليات التجميل الخاصه تحديدا بالانف ممكن تؤدي لمشاكل الشخير بعد كده لو كان شخص طبيعي وما عندوش مشاكل؟ عمليات التجميل؟ تجميل الانف. طبعا ده بس هو خلينا نتكلم كلام برضو يعني دقيق شويه. هي عمليه تجميل الانف هيجمل خارجي ولا يعمل حاجه داخليه؟ ده سؤال. ايوه. لان التجميل الخارجي عاده ما بيبقاش ليه الخارجي ما فيهوش مشاكل. انا ما يهمنيش اي حاجه خارجيه، لكن الغضاريف هي اللي فيها مشاكل. طبعا الغضاريف فيها مشكله. الغضاريف دي انا مش هينفع اتكلم الا لازم حلقه كامله. الغضروف ده في رايي الشخصي، يعني لو تشوفي حضرتك الميكانيزم بتاعه والثلاث غضاريف اللي فوق بعض والميكانيزم اللي ربنا سبحان الله عامله عشان الهواء يخش من الغضروف الاولاني للغضروف الثاني للغضروف الثالث، عشان سقف الانف فيه الشم، اعصاب الشم. فلو غضروف اتلعب فيه والهواء اللي داخل من الانف ما وصلش لفوق بالطريقه الميكانيكيه اللي ربنا عاملها، العيان ولا يعرف يتنفس ولا يعرف يشم. فتحذير، هيبقى في مشكله وخطوره الحياه. تحذير تحتيه مليون خط، ممنوع لمس الغضاريف الا تحت يعني تحت ايه؟ يعني تحت خطوط حمراء. لو الشخص يعني احتاج لها وما كانش في حل غير كده. هو للاسف هو السؤال الغضروف، انا دايما انا بحط نفسي بسال، هو الغضروف تضخم بسبب ايه؟ هو الحاجز الانفي تضخم بسبب ايه؟ هو الشخير بسبب ايه؟ مش ده سؤال منطقي؟ طبعا. اي حد من اللي بيتفرجوا علينا من حقه عليا كطبيب وهو جاي دافع لي الفلوس عشان يدخل يكشف يسالني هو الغضروف تضخم بسبب ايه؟ ما فيش غضروف في الدنيا بتضخم لوحده. صبح الصبح غضروف تضخم، مش حاجه اسمها كده. لكن الحاجز الانفي بيتولد بيه طبيعي، معوج. الحاجز الانفي بيتخبط يتعوج. لكن ما فيش حاجه اسمها انا النهارده كويس بكره الغضروف تضخم، ايه السبب وانا عالجه يرجع الغضروف تاني.
طيب هنتكلم عن الغضاريف بشكل مفصل، لكن خليني اسال حضرتك اهميه الاجهزه الحديثه في علاج الشخير. شوفي حضرتك، عشان كده احنا قلنا الشخير ليه عمليه، العمليه ايه على حسب اللي احنا بنعمله. طبعا النهارده مراكز جراحات الشخير المتخصصه لا غنى عن وجود اجهزه حديثه عشان تتدخل في كل جزء من اللي انا قلته. بمعنى يعني مثلا عايزين نعمل الحاجز الانفي، ده من المشاكل فبنعمله بالمنظار. عايزين نعمل الغضروف، الغضروف بيتعمل بجهاز حديث جدا دلوقتي لا غنى عنه، اسمه الشيفر. بيعمل ايه الشيفر؟ الشيفر لا يغير من الجدار الخارجي للغضروف، لكن الشيفر ده جهاز بيخش جوه الغضروف وياخد منه حته صغيره ويحتفظ بالجدار الخارجي للغضروف عشان يفضل الهواء داخل خارج ويقدر الانسان يتنفس ويحس بالهواء. احنا طيب. معانا صور اعتقد للاجهزه الحديثه. بالظبط كده. في عندنا جهازين لا غنى عنهم في الموضوع الشخير. الجهاز الاولاني هو جهاز الكوبليشن. الحقيقه الكوبليشن عمل طفره كبيره. ده جهاز الراديو فريكونسي، وده الديجيتال راديو فريكونسي، وده جهاز حديث جدا. ده جهاز الكوبليشن. ده جهاز طبعا احدث جهاز في العالم لعلاج سقف الحلق وعلاج واستئصال اللوز وتجميل سقف الحلق وتجميل اللهاب. الجهاز ده فكرته، والجهاز ده الحقيقه نقلنا نقله خطيره جدا بعد الليزر. يعني الناس يعني فكرتها عن الليزر فكره كبيره جدا، ويقول لك عمليات مش عارف ايه بالليزر، واعمل لي لوز بالليزر وده بالليزر. الليزر النهارده في الانف والاذن بقى تراجع جدا ولا يستخدم تقريبا الا في عمليات الحنجره، لحميات الحنجره. لكن النهارده وده فيديو قدامنا بيقول احنا ازاي بنستأصل اللوز بالكوبليشن. زي ما حضرتك شايفه ده جهاز بيشتغل بيه البلازما، ودي حاجه حديثه جدا. شفت حضرتك اللوز شلناها في قد ايه؟ مفيش ثواني. هو كده بالظبط. هو كده بالظبط، في دقيقتين بالكتير. هنعيده مره تاني. ادي اهو. ولا في اولا الجهاز دوت ما بيعملش درجه حراره، وهو ده الفرق ما بينه وما بين الليزر. ده المريض بيبقى واخد بنج كلي طبعا. بالظبط كده. مريض بنج كلي. وده احنا اهو بتتشال اللوز. شايفه دم؟ في دم حضرتك؟ كنت لسه هقول لحضرتك انا مش شايفه نقطه دم واحده. مفيش دم. ده الجديد. اولا مفيش دم تماما في عمليات الكوبليشن، لان هو بيشتغل بتكنيك مختلف تماما عن الليزر. اولا بيشتغل تحت درجه حراره 40، لان هو اساسا ما بيشتغلش الا لما بيتبرد بصلاين او محلول ملح. فدرجه الحراره هي درجه حراره تقريبا الجسم 37. امال ايه اللي بيقص ده يعني؟ ازاي بيتم الاستئصال؟ ما هو بقول ده تكنيك وحديث جدا. بيستخدم حاجه اسمها البلازما بتدخل على الخليه بتفرقعها فتنفصل. انت عارفه الليزر فكرته ايه؟ ايه الليزر فكرته؟ حرق. بيحرق، والحرق ده هو ميزته ان هو فيري بريسايز. يعني مثلا نقدر نقول نص ملي البيم بتاعته او الشعاع بتاعه. فكان حاجه خطيره جدا ان احنا نشتغل بحاجه بتكوي وتقطع بدون دم. الليزر بدون دم طبعا. الفرق ما بينه وبين الكوبليشن ان الكوبليشن بيشتغل في درجه حراره 40، الليزر بيشتغل في درجه حراره 500. كتير. يعني العيان بعد ما بنعمل له عمليه اللوز زمان بالليزر كان بيخرج الم رهيب. ليه؟ حرقنا له. حاسس فيه حرقنا له. النهارده الكوبليشن لا. المريض بيمارس حياته بشكل طبيعي بعد قد ايه؟ بعد ساعتين ما يخرج. يعني لو حد قلقان ان هو مثلا يقول لا انا هروح اعمل جراحات الشخير وبالنسبه لي ده انا عندي شغل، اصلا انا مش فاضي، اصلا انا عندي حياتي، فمالوش حجه. انا ما عنديش بيات في المركز. العيان بيعمل خلص العمليه ساعتين ويروح. يعني عمليات اليوم الواحد. عمليات اليوم الواحد. العمليه زي ما بتاخد وقت نص ساعه، ساعه، ساعتين، زي ما بنشتغل. لكن بيقعد معايا بعديها ساعه، ساعتين بالكتير ويروح. بيتم تجهيز المريض قبلها دكتور ازاي؟ عادي خالص، شويه تحليلات عاديه خالص بنعملهم زي اي عيان. وفحوصات الشخير اللي احنا قلناها وبتشخص. ما عنديش اي حاجه تانية اكتر من كده. في بروتوكول للمريض بعد العمليه؟ ولا اي حاجه خالص. انا ما بشوفش العيان. حضرتك حتى لو عرضنا حاجه اسمها الدعامه هنا دلوقتي، الدعامه دي حاجه برضو بنستخدمها. كان زمان عمليات الانف كلها لحميات في الانف، الحاجز الانفي كنا بنحط حاجه اسمها فتيل. لو اكيد الناس كلها عارفه الفتيل. الفتيل ده كان بيعمل للناس صدمه عصبيه. صدمه وانا بشيله.
وكنت بشيله تحت تخدير كلي علشان ما يتعبوش. عشان ما يتعبوش. النهارده الدعامه اللي حضرتك شايفاها دي هنجيبها دلوقتي. الدعامه دي حاجه مفتوحه، هي دي كده بالظبط. حاجه بنستوردها من بره، بجيبها من بره المركز عندي، بحطها جوه الانف، العين بيخرج بيتنفس، ولا فتيل ولا شاش ولا دم ولا بلاستر ولا حد عارف ان هو عمل عمليه. طيب يا دكتور، بالنسبه للاطفال، يعني الاطفال بدايه مثلا من سن 12 14 سنه، العمليات دي بالنسبه لهم امنه؟ عمليات الشخير عندنا للاطفال الصغيرين من اول سنه، من اول يوم لغايه ما الطفل يبلغ 13 14 15 سنه، مفيش اي مشكله منها مشكلة. وبدون الم. كبار عندنا ما عندناش سن، ودي حاجه كنت عايز اقولها. ومفيش حاجه تعيق المريض، ولا ضغط ولا سكر ولا قلب ولا اي مشاكل خالص انه يخضع لهذه العمليات. تماما. النهارده الكوبليشن نقلنا نقله كبيره جدا، مفيش دم في الكوبليشن تقريبا، الالم قليل جدا، الوقت بتاع العمليه قل جدا، زائد ان احنا كمان بنحاول نريح المريض على قد ما نقدر. بنحط له بعد ما بيقوم من العمليه، عشان برضو الشغل اللي اتعمل، تجميل سقف الحلق والكلام ده كله، بنحط له حاجه، جهاز مانع للالم، بيركبه لمده 3 ايام، الالم صفر من غير ما ياخد ادويه ولا مسكنات ولا الحاجات. خلاص، ما هو ده المسكن. هو ده المسكن. ولو في اكتر من مكان هيتم استئصاله، بيتم استئصاله في نفس العمليه؟ ده سؤال حلو جدا. طبعا هي عمليه يوم واحد، عمليه كامله ان شاء الله عملنا فيها كل اللي انا قلته. الاسباب الشخير، يعني في عيان بيجي لي مثلا عنده حاجز انفي وعنده لحميات وعنده غضاريف وعنده جيوب انفيه وعنده لوز وعنده سقف حلق وعنده لهاء، كل الاسباب كلام، وعنده اللسان وعنده غدد لسانيه، بعمل له 10 حالات بص حضرتك وقت العمليه بيتعمل كل حاجه. هو العيان ما عندناش حاجه كان زمان جدا، وانا الحقيقه كنت من اوائل الناس اللي اشتغلوا اللي هي عمليات زي ما بيقولوا ايه الوان سيتنج، يعني او الوان ستيج، اللي هي بعمل العمليه كلها مره واحده. ما فيش حاجه اسمها عندي اعملها النهارده وبعد 6 اشهر اعمل لك عمليه ثانيه. طب العيان ده شيء هايل جدا. بالظبط كده. يعني انا شايفه انها عمليه كلها مميزات، يعني اولا ما بتاخدش وقت ومفيش الم ومفيش دم يعني مفيش اي مشاكل خالص في الموضوع. التحسن كمان الجميل بقى في الموضوع حاجتين الحقيقه، لو لسه عندنا وقت، يعني هو وقتنا خلاص فاضل 3 دقائق، فاتفضل. التخدير. في عيانين جدا، في عيانين كتير جدا بيتمنعوا ان هم يعملوا عمليات عشان الوزن وعشان كتمه وخنقه الحلق، فبيروح يتعرض على دكتور التخدير، يقول لا انا العيان ده مش هينفع ابنجه، مش هينفع عشان 1 2 3 4. انا المشكله عندي كلها اللي انا بحلها في منطقه الحلق، بمعنى ان العيان اللي هو بيبقى اتمنع ان هو يعمل عمليه قبل كده بسبب المشاكل اللي عنده، بيجي لحضرتك يحلها. بيجي عندي يحلها. فعندي الحمد لله طبعا دكاتره التخدير على اعلى مستوى متخصصين في حته الشخير والحلق والخنقه. فبعد العمليه اهل العيان وهم نايمين ما بيبقوش مصدقين، يقولوا ده يعني بسمعهم باللفظ كده، ده نايم، ده قافل بقه، ده وهو بعد 10 دقايق من العمليه ده قافل بقه، ده ما فيش شخير، لا ارادي بيقفل البق، لا ارادي. مش انا قلت لحضرتك مشكلته خلصت. مش انا قلت لحضرتك العمليه تساوي ايه؟ فتحه الانف تفتح والبق يتقفل. دي عملناها، العمليه نجحت. لو عرف يعمل الكلام ده من غير عمليه قبل ما يجي له، قبل ما يروح لاي حد، عمليه ناجحه. خلاص مش محتاج عمليه. الوقايه قبل وبعد العمليه، يعني هنقدر نقول ان في وقايه من الشخير قبل، او وقايه ومحافظه على نتيجه العمليه. جميل جدا. خلينا نتكلم كلام عام بقى. يعني العيان عاده في عيانين على فكره بيبقى داخل لي كده اقول ده عيان شخير، وفي عيان بتلاقيه حضرتك يعني اولا طول مناسب جدا، رفيع جدا، مفيش فيه اي شكل من اشكال اللي انا اقول عليه عيان شخير، لكن فعلا بكشف على مناخيره ولا عنده عوجه في حاجز الانف، وعيان عنده 16 17 سنه، لوز عنده قد كده، سد زور، شخير وخنقه ملوش حل. لكن الوقايه بقى من ايه؟ اولا ان احنا نخلي اكلنا مظبوط عشان ما نزيدش في الوزن. تمام. 2 السجاير، لان السجاير بتعمل زي ما انا قلت، عيان عندي بيتمنع ان هو يدخن بعد العمليه. فالسجاير بتعمل ترهلات وتعمل التهابات مزمنه قبل وبعد. الكحوليات بتعمل ترهلات وبتعمل ضعف في العضلات في منطقه الحلق. فاللي بيشرب او بيبقى عنده، يعني ربنا يعافينا ويعافي الناس كلها، بيتمنع ان هو يشرب كحوليات، او دي الوقايه. فنظام الاكل ونظام الشرب والرياضه بيتغير. دي بتقينا الحقيقه من ان احنا نخش في موضوع الشخير.
بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن وجراحات الشخير، نورتنا يا فندم. ربنا يكرمك. شكرا طبعا. شكرا. مشاهدينا في كل مكان، خلصت حلقتنا سريعا ودايما بتخلص سريعا لان احنا بنقدم دايما معلومات مهمه ومفيده وجديده. اللي ما لحقش حلقتنا النهارده يشوفها بكره ان شاء الله في الاعاده. بشكركم على حسن المتابعه والسلام عليكم.